إنا لله وإنا إليه راجعون. الموت يفجع الآن المطرب الشعبي أحمد شيبة في أقرب إنسانة لقلبه، ومش هيقدر يعيش من غيرها، واللي كان بيطالب بالدعاء ليها في آخر أيامها، وده كان كلامه قبل وفاتها بساعات قليلة جدا، ونعاها بكلام يوجع القلب وتفاصيل لحظاتها الأخيرة في المستشفى، وتعازي النجوم على مواقع التواصل الاجتماعي ملهاش حصر، وتحولت منصات السوشيال ميديا لسرداق عزاء لأنها أحزنت الجميع على فراقها، نظرا لشهرتها الواسعة اللي حظيت بها خلال أيامها الأخيرة وقبل مرضها. وسبب وفاتها في المستشفى دلوقتي كشف الدكتور المختص بحالتها قبل إبلاغهم بخبر وفاتها. منذ قليل توفيت والدة الفنان أحمد شيبة بعد صراع مع المرض، ولأعلن خبر الوفاة المطرب الشعبي عمر كمال على حسابه الرسمي فيسبوك، ونشر صورة للراحلة وكتب معلقا عليها وقال: البقاء لله في والدة أحمد شيبة. وكمان ابن الفنان أحمد شيبة كان نشر ليها فيديو على حساب والده، كان بينشد جمهوره بالدعاء لجدته وقال: بطالب من كل إخواتي اللي بيحبوا ستي يدعوا لها تقوم بالسلامة عشان حالتها حرجة جدا، وكلام الدكاترة في المستشفى ما كانش أحسن حاجة. حتى أحمد شيبة بنفسه كان بيطالب بالدعاء لوالدته بالشفاء العاجل بصفة مستمرة، وكان في الفترة الأخيرة بينشر صور ليها كتير وبيطلب دعوات ليها بشكل دائم، ولكن قدر الله نافد، ونعاها كتير من النجوم ورواد السوشيال ميديا، واللي كان أبرزهم البلوجر هدى عبد الصمد، ونعتها وقالت: إن لله وإن إليه راجعون، الملك والدوام لله، البقاء لله وحده. ونعاها أيضا المطرب الشعبي محمود الحسيني وكتب وقال: توفيت والدة الفنان أحمد شيبة، إن لله وإن إليه راجعون، البقاء والدوام لله. بكل الحزن والألم والأسى أنعي أخويا وحبيبي النجم أحمد شيبة على وفاة والدته ووالدتنا كلنا، القلب الحنين والقلب الطيب، ربنا يرحمها يا رب ويسكنها فسيح جناته يا رب العالمين، نسألكم الدعاء. منعاها المطرب الشاب حودة بندق وعبر عن حزنه ليها، ونشر صورة للراحلة مع ابنها الفنان محمود شيبة وقال: إن لله وإن إليه راجعون، والدة أم أحمد شيبة في ذمة الله، الله يرحمك يا ستي ويغفر لك ويجعل مسواك الجنة. وطبعا محمود الليسي نعى صديقه في وفاة والدته وقال: البقاء والدوام لله، أم النجم أحمد شيبة في ذمة الله، إن لله وإن إليه راجعون. ولكن الكلمات اللي الفنان أحمد شيبة ودع بيها والدته كانت حقيقي صعبة ومؤلمة، واللي ربنا يصبر قلبه حفيدها اللي كان بيقضي معظم وقته معاها، نعاها هو كمان بكلمات مؤثرة. نعاها حفيدها محمود شيبة عبر الاستوري الخاصة بيه على فيسبوك، نشر صورة تجمعه بجدته الله يرحمها، وكتب وقال: الحاجة الحلوة اللي في حياتي راحت، والنبي ادعو لها بالرحمة والمغفرة. ونعاها ابنها الفنان أحمد شيبة بكلمات توجع القلب، ونشر هو كمان صورة تجمعه بوالدته وقال: مع السلامة يا أمي، ربنا يرحمك ويسامحك، ياريت كلنا ندعي لها بالرحمة والمغفرة.